كيف تقوم بتصليح جميع أعطال الكمبيوتر بضغطة زر؟ أولا نقوم بالذهاب إلى خانة البحث، ثم نقوم بكتابة CMD. تظهر لنا هذا الخيار في الأعلى، نضغط عليه ونقوم باختيار تشغيل كمسؤول. الآن تظهر لنا هذه الصفحة، نقوم بالضغط على نعم. في هذه اللائحة السوداء نقوم بكتابة SFC ثم سلاش ثم نقوم بكتابة Scan Now. الآن نقوم بالضغط على OK، وهكذا ستبدأ عملية التحليل. هذه العملية ستقوم بفحص جميع الملفات الخاصة بالنظام، وستقوم بتصليح جميع الملفات الفاسدة بشكل تلقائي. عندما تنتهي هذه العملية قم بإعادة تشغيل الكمبيوتر، ومبارك عليك. إذا كانت لديك أسئلة أخرى أخبرنا في التعليقات وسنساعدك.